Assalamu alaikum. The topics of our lecture is cell cycle, mitosis and meiosis. The objects of this lecture to understand the stages of cell cycle, mitosis and their phases, meiosis and their phases, as well as the major difference between mitosis and meiosis. Also talk about non-disjunction and aneuploidy and some genetic disease associated with chromosomal and numerical abnormalities. Cell cycle as a concept, how a cell passes different phases in order to produce two daughter cells. The lifespan of a cell entails two periods from the time the cell is formed to the time it undergoes cell division. The first period is referred to as the interphase period, during which the cell carries out all its metabolic activities, including growth. This period is also referred to as a metabolic phase of cell cycle. The second period is the period of cell division, which terminates the life of the cell, but often result in the production of two daughter cells. دورة الخلية اصطلاحا تمثل لي كيفية مرور الخلية بعدة مراحل وصولا إلى انقسامها لإنتاج خليتين جديدتين. عمر الخلية هو الفترة المحددة بين تكوين الخلية وانقسامها. خلال هذه المرحلة تمر الخلية بمرحلتين رئيسيتين. المرحلة الأولى تسمى الفترة البينية، وفيها يتم إنتاج كافة الفعاليات الأيضية ومتطلبات عملية الانقسام، وتسمى أيضا هذه الفترة بالفترة الأيضية نسبة إلى هذه الفعالية التي تقوم بها الخلية. إضافة إلى ذلك الفترة الثانية تسمى بالفترة فترة الانقسام، وهي التي تحدد عمر الخلية وتنتهي بانقسام الخلية إلى خليتين جديدتين. As we mentioned, the cell cycle consists of two major phases, interphase and mitosis phase. The interphase consists from three stages. G1 or growth 1 stage. At this stage, the cell prepare all the requirement for DNA synthesis phase, like enzyme or protein, also produce a lot of cytoplasm and organelles growth at this stage. So the S phase or synthesis phase stage, the DNA duplication takes place at this stage. After the cell duplicates its genetic material, go to G2 stage. So the G2 is both synthesis phase and pre-mitosis phase. At this stage, all cell requirement for mitosis, like enzyme, like spindle fiber, are produced at this stage. When cell enter mitosis, complete the cell cycle and produce two daughter cells. السؤال المهم: بعد اكتمال دورة الخلية وانقسامها إلى خليتين جديدتين، هل تستمر الخلية بالانقسام أم تذهب إلى مرحلة الجي زيرو؟ تتوقف وتذهب إلى مرحلة الجي زيرو أو الريست فيس. الجواب الصحيح يعتمد على نوع الخلية. هنالك خلايا يحتاجها الجسم بصورة مستمرة فتكون بعملية انقسام مستمر. هذه الخلايا تسمى ليبايل سيل أو الخلايا دائمة الانقسام. الأمثلة على هذه الخلايا هي السكين سيل وكذلك الجاستروانتستينال سيل. النوع الثاني من الخلايا تسمى الستيبل سيل. بعد إكمالها عملية الانقسام تذهب إلى مرحلة الجي زيرو وتبقى في هذه المرحلة وإلى أن تستحث من قبل محفزات خارجية معينة لدخولها مرة ثانية في دورة الخلية في طور G1 وتستمر وتكتمل بالانقسام. الأمثلة على هذه الخلية مثل النفرون سيل وكذلك الليفر سيل. النوع الثالث من الخلايا اعتمادا على دورة الخلية ودخولها في السيل سايكل نستطيع نسميها البيرمننت سيل. هذه البيرمننت سيل بعد إكمالها عملية الانقسام فإنها تذهب مباشرة إلى مرحلة الجي زيرو أو الجي ريست وتبقى في هذه المرحلة إلى ولا تستطيع الدخول مرة ثانية إلى مرحلة الجي 1، أي لا تستطيع الانقسام مرة ثانية. من الأمثلة على هذه الخلايا هي خلايا المايوسايت، خلايا العضلة القلبية.
ما يحدد دخول الخلية في مرحلة الانقسام وكل مراحل السيل سايكل وكل مراحل دورة الخلية هي مجموعة من الجينات set of gene or family of gene. تسمى هذه الجينات بالهاوس كيبنج جين. التعبير الجيني الجين اكسبريشن لهذه الجينات هو من ينظم عملية الانقسام ومراحل عملية الانقسام. كل عملية الانقسام بكل فعالياتها تخضع لسيطرة هذه الجينات من خلال التعبير الجيني لها. الوقت المحدد لكل مرحلة من مراحل الانقسام أيضا يخضع للتعبير لهذه الجينات. نلاحظ الوقت المحدد لدورة الخلية يكون أكثر أو حوالي 90% من هذا الوقت هو في مرحلة الانترفيس، في حين أن الطور الميتوسيس يأخذ 10% فقط من الوقت المحدد لعملية الانقسام. The figure shows the interface stage of cell cycle. At this stage, all cell requirement for complete mitosis stage to produce two daughter cells are take place at this stage of cell cycle. Produce a lot of cytoplasm, enzyme, and protein, and DNA duplication take place at this stage of cell cycle. Mitosis, division of somatic cell in eukaryotic organism. A single cell divided into identical daughter cell. Daughter cell have same number of chromosomes as those parent cell. Mitosis started when 2N somatic cell enter the cell cycle and duplicated the genetic material from single structure chromosome to double structure chromosome. Then enter mitosis stage to produce two identical daughter cells that similar in genetics material to mother cell. When cell is not dividing, DNA molecule in extended and condensed form called chromatin. Cell can only replicate and transcribe DNA when in extended state when cell is preparing for division. The DNA molecule condense, form chromosome prior to division. Each chromosome is single molecule of DNA, easier to sort and organize the replicate DNA into daughter cell. عندما تكون الخلية في حالة الراحة وحالة عدم الانقسام، ال DNA يكون بالشكل الملتف وبالشكل نطلق عليه اللوز، بالشكل اللين، ويدعى هذا بالكروماتين. الكروماتين يتكون من ال DNA وبروتين الهستون. في حالة الراحة يكون بالشكل اللين والشكل الملتف غير الممتد، فيسمى الكروماتين. عندما تدخل الخلية بعملية الانقسام وتبدأ بالتحضير لعملية الانقسام، يمتد هذا ال DNA ويتكاثف فيأخذ الصلابة ويسمى بالكروموسوم. الكروموسوم بشكله المعروف يساعد الخلية وببساطة على الانقسام وتكوين خليتين جديدتين. Mitosis consists of 4 phases: prophase, metaphase, anaphase, and telophase. All these phases called karyokinesis phase, and followed by cytokinesis phase, the cytoplasm division to produce two identical daughter cells. The first stage of mitosis is prophase. Major event of this phase: chromosome condense, spindle fiber formation, and the spindle fiber attach chromosome. The fluorescent pictures show spindle fiber in green color and the chromosome in blue color. The second stage of mitosis is the metaphase. In this phase, the chromosome align along equatorial plane of the cell with one kinetochore facing each pole. طور الميتافيز من الأطوار المهمة في عملية الانقسام، بحيث تصطف
الكروموسومات بشكل طولي أمام أقطاب الخلية في منتصف الخلية، وتحديدا في الإكواتوريال بلين في الصفيحة الاستوائية، بحيث تكون السنترومير لكل كروموسوم المرتبط بخيوط المغزل عن طريق الكاينتيكور بشكل مواجه لأحد أقطاب الخلية، تمهيدا لعملية انفصال الكروماتيدات الشقيقة لإكمال عملية الانقسام. Anaphase, sister chromatid separate spindle fiber attached to kinetochore shorten and pull chromatid toward the poles. من الأطوار المهمة في الخلية هو طور الأنافيس، ويحدث في هذا الطور أنه خيوط المغزل تبدأ بسحب الكروماتيدات الشقيقة باتجاه قطبي الخلية. طبعا خيوط المغزل يساعدها بذلك الأوفرلاب، عملية الأوفرلابينج وتقلصها، وتعمل على سحب الكروماتيدات الشقيقة باتجاه قطبي الخلية. In telophase, the spindle fiber disintegrate, nuclear envelope form around both groups of chromosome. Chromosome reverts to their extended state. Cytokinesis occur in closing each daughter nucleus into separate cell. في هذا الطور نشاهد اضمحلال لخيوط المغزل، إعادة الكروموسومات إلى حالتها الغير متكاثفة إلى الحالة الكروماتينية، كذلك بدء بعملية السيتوكاينيزيس أو عملية الانقسام السيتوبلازمي للحصول على خليتين متطابقتين. Meiosis, a single germ cell divided into 4 unique daughter cells. Daughter cells have a half number of chromosomes as a parent cell, so they considered haploid. Gametogenesis is a gamete formation process occur in germ cell. The germ cell, in order to produce gamete, must be enter meiosis division, meiosis I and meiosis II. تبدأ العملية بدخول الخلايا الجرثومية الجيرم سيل الحاوية على العدد الكروموسومي الكامل 46 كروموسوم، وتكون الكروموسومات هنا بصيغة السنجل ستراكشر كروموسوم. تدخل هذه الخلية طور الانترفيس، فيحدث تضاعف للكروموسومات، وتكون الخلية حاوية على 46 كروموسوم بصيغة الدبل ستراكشر كروموسوم. تبدأ عملية انقسام الاختزالي بانقسام الخلية إلى خليتين، كل خلية تحتوي على نصف العدد الكروموسومي، وهذه الخلايا تحتوي على الناتجة تحتوي على 23 كروموسوم بصيغة الدبل ستراكشر كروموسوم. لغرض إنتاج الجميتات تستمر هذه الخلايا بالدخول إلى مرحلة الانقسام الاختزالي الثاني، وتكون النتيجة النهائية 4 خلايا، كل خلية تحتوي على 23 كروموسوم، كل كروموسوم هو نصف العدد الكروموسومي للخلية الأم الجيرم سيل التي دخلت في بداية عملية إنتاج الأمشاج. توضح الصورة عملية إنتاج الجميتات والمراحل الكاملة لعملية الانقسام الاختزالي الأول والانقسام الاختزالي الثاني. تبدأ العملية بدخول الخلية الجرثومية الجيرم سيل الحاوية على العدد الكروموسومي الكلي، ولكن بصيغة السنجل ستراكشر كروموسوم. تدخل المرحلة الأولى من دورة الخلية، وتحديدا في طور الانترفيس يحدث تضاعف للكروموسومات، يكون العدد الكروموسومي الكلي هو 46 كروموسوم بصيغة الدبل ستراكشر كروموسوم. إذا اعتبرنا أن الكروموسومات ذات اللون الأحمر هي الكروموسومات القادمة من الأب، والكروموسومات ذات اللون الأزرق الظاهرة في الصورة هي الكروموسومات القادمة من الأم. نلاحظ عند دخول الخلية في مرحلة الانقسام الاختزالي الأول، وتحديدا في طور البروفيس، نلاحظ تشابك الكروموسومات المتماثلة. each homologous chromosome يحدث بينها تشابك سينابسيز.
نلاحظ اتصال الكروموسومات المتماثلة بين بعضها البعض في المناطق الطرفية بمناطق تسمى السينابسز. هذه المناطق هي أهم حدث، أو هذه المرحلة هي أهم حدث يحدث في كل عملية الانقسام الاختزالي الأول والانقسام الاختزالي الثاني لإنتاجها التغاير الوراثي الجينيتيك دايفرسيتي. باستمرار هذه الخلية بالدخول إلى الطور الثاني وهو طور الميتافيز نلاحظها تظهر بالشكل الرباعيات التتراشيب، ونلاحظ اتصال السبايندل فايبر بهذه الرباعيات من مناطق السنترومير وتحديدا في منطقة الكاينتوكور. تستمر هذه الكروموسومات الرباعية في الدخول بالمرحلة الثانية وهي مرحلة الانافيز، فنلاحظ هناك انعزال عشوائي لمجموعة من الكروموسومات باتجاه الأقطاب. نلاحظ أيضا وجود بقع لونية تسمى الكرومومير بشكل واضح موجودة في الكروموسومات. هذه القطع هي عبارة عن translocation between الجين باند أو الكروموسومال باند الموجودة على الكروموسومات القادمة من الأب والكروموسومات القادمة من الأم. يحدث reciprocal translocation أو تغاير وراثي، تبادل المادة الوراثية الموجودة في الكروموسومات المنقولة من الأب ومن الأم. تستمر العملية بدخول الطور الثاني وهو طور التيلوفيز والمراحل اللي نعرفها وهي مرحلة الانقسام وتكوين إعادة تكوين الغشاء النووي الذي يحيط بكل مجموعة كروموسومية واستمرار تكوين عملية السيتوكاينيسيس وانقسام السيتوبلازم، وتكون المحصلة النهائية للانقسام الاختزالي الأول هو خليتين، كل خلية تحتوي على نصف العدد الكروموسومي. نصف العدد الكروموسومي للخلية الأم تكون الأعداء الكروموسومات بصيغة الدبل ستراكشر كروموسوم. النقطة المهمة التي نلاحظها أن هذه الخلايا تدخل مباشرة إلى مرحلة الانقسام الاختزالي الثاني وبدون المرور بمرحلة الانترفيس، أي لا يكون هناك أي تضاعف للمادة الوراثية. تدخل هذه الخلايا في مرحلة الانقسام الاختزالي الثاني وتحديدا في طور البروفيس وطور الميتافيس، وتبدأ بالانعزال بالمراحل اللي سبق نعرفها، وتكون كل هذه المراحل مشابهة لمراحل الانقسام الاختزالي. كل الأحداث التي تحدث هي مطابقة لمراحل الانقسام الاختزالي. يكون الناتج النهائي لعملية الانقسام الاختزالي الثاني هي 4 خلايا، كل خلية تحتوي على نصف العدد الكروموسومي للخلية الأم، وتكون بصيغة السنجل ستراكشر كروموسوم. هذه الخلايا يعقبها differentiation تمايز، ومن ثم تنتج لنا السبيرمز أو الأوفا في الفيميل. Genetic shuffling of meiosis I. In addition to a new combination of chromosomes resulting from fertilization, there are also events in meiosis I that shuffle the genes. Number 1, crossing over in prophase, independent assortment in metaphase 1. إضافة للمحتوى الوراثي الجديد أو المختلف في الناتج عن عملية الإخصاب، يكون هناك اختلاف في المادة الوراثية أيضا في الخلايا المنقسمة ناتج عن الكروسنج أوفر، عملية التعابر التي حدثت في الطور الأول، الطور الابتدائي الأول من مرحلة الانقسام الاختزالي الأولى، وأيضا وما يتبعه من تبادل في الأليلات أو القطع الكروموسومية والقطع الجينية بين الهومولوغاس كروموسوم، بين الكروموسومات المتماثلة القادمة من الأب ومن الأم. والمرحلة الثانية أو الشكل الثاني من أشكال التغير الوراثي هو الانعزال العشوائي في مرحلة الميتافيز أو الأنافيز، الانسحاب العشوائي أو الترتيب العشوائي
للكروموسومات وانسحابها باتجاه الأقطاب المختلفة. Crossing over, as we mentioned, homologous break at identical location, then rejoin opposite partner. This creates a new combination of the allele on each chromosome, occur randomly several times on every chromosome, resulting in mixing of the gene you inherited from your parents. الشكل واضح جدا يوضح الكروموسومات القادمة من الأب باللون الأحمر والكروموسومات القادمة من الأم باللون الأزرق. نلاحظ بعد حدوث الكروسنج أوفر وجود تسلسل وتتابع جيني مغاير للتسلسل الأصلي القادم من الأب ومن الأم، وهذا يعطينا الاختلاف في المادة الوراثية بين الآباء والأبناء، ونطلق عليه اصطلاحا الجينيتيك دايفرسيتي. Non-disjunction of sister chromatid during mitosis. Left figure show metaphase of mitosis chromosome line up in the middle plane. The mitotic spindle form the kinetochore of sister chromatid attached to the microtubule. In right figure, anaphase of mitosis where sister chromatid separate and microtubule pull them in opposite direction. الشكل على الجهة اليسرى من الصورة يمثل لي الارتباط الصحيح وارتباط السبايندل فايبر في بواسطة السنترومير عن طريق الكاينتوكور بالكروماتيدات الشقيقة، وهذا يمثل الانعزال الكروماتيدات الشقيقة باتجاه قطبي الخلية. أما الشكل على الجهة اليمنى فيمثل لي حدوث الانعزال غير الصحيح للكروماتيدات الشقيقة، والذي نسميه كروماتيد non-disjunction، وهذه الحالة تنتج عنها تغير في العدد الكروموسومي للخلية مما يسبب العديد من الأمراض الوراثية.